طبية كثير تهمكم. شخص يكون مصاب بالسعلة ولا الكحة مباشرة يتوجه عند الصيدلي فارماسي ويشتري دواء ولا مشروب ضد السعال، وهذه من بين الأخطاء الشائعة اللي ديما نحذركم منها. ممنوع تشتري الدواء دون استشارة طبيب ولا وصفة طبية، لأنه ممكن هذه الكحة تكون عندها علاقة بالحساسية الموسمية، التهاب الجيوب الأنفية ولا التهاب الحنجرة، أو تكون عندك مشاكل في الجهاز التنفسي السفلي، التهاب الشعب الهوائية، ولا تكون عندك كريز دازم ربو ولا برونشيت. في هذا الفيديو راح ننبهكم على نوع من الكحة أو السعلة اللي تقدر تكون مؤشر ولا مشكلة في القلب، خاصة كي دير جهد ولا مجهود ولا تكون راقد أثناء الليل النوم وتفطنك هذه السعلة، والسعال يكون جاف ولا يكون فيه بلغم كرشة واللون تاعها بيضاء. هذا اللي ننصحكم حنايا كأطباء توجهوا عند طبيب. ممكن يوجهكم عند طبيب أمراض الصدرية والتنفسية بنمولوج يعمل لكم أشعة ويتأكد بلي ما عندكش مشكل في الجهاز التنفسي، وهو بدوره يوجهكم عند طبيب القلب بعد الفحص والتشخيص، ويعمل لك ECG وإيكو دوبلر كاردياك، ويقول لك بلي النوع تاع الكحة هذه والسعلة عندك مشكل في القلب الناجم عن احتقان الرئتين. يقدر تكون عندك مشكل في عضلة القلب ولا صمام القلب، بروبليم فالفولار لو فالف ميترال. لهذا من باب التثقيف الصحي احنا ديما ننصحكم ما هيش اي سعلة عندها علاقة بالحساسية ولا التهاب الجيوب الأنفية ولا التهاب جهاز تنفسي سواء العلوي ولا السفلي، يقدر يكون عندك مشكل في القلب. لهذا اللي ننصحكم توجهوا عند طبيب وتقدر تروحوا للكارديولوج يتأكد من التشخيص. هذا كله باش نتفادوا مضاعفات صحية ولا مشاكل صحية خطيرة. نتمنى لكم الصحة والعافية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.